شوفوا la sélection، les outils اللي كيخدموا la sélection. كاين هاد l'outil هذا، outil ellipse de sélection، وكاين outil lasso، وكاين outil sélection rapide، كاين outil rectangle de sélection، outil ellipse. هادو اللي مهمين بزاف، هادو ماشي بزاف. وكاين هاد الثلاثة هادو تا هما مهمين، outil lasso، outil lasso polygonal، outil lasso magnétique. وكاين outil sélection rapide، outil baguette magique. الثلاثة هادو مهمين، هاد الثلاثة هادو. وكاين هذا نقدروا نديروه الى قدنا الوقت، هذا شوية avancé. نمشيو ل outil sélection، نجبدو بعدا شي fichier بعدا نجربو فيه. Entrée، نديرو شي couleur شوية foncée باش يبانو لنا les sélections. واخا نمشيو sélection، outil sélection الاول، sélection rectangle. اول حاجة les options ديال هاد l'outil هذا sélection ها هما. كاين هاد الاولاني، يعني كنكليكي هنا، بلاتي اسمح لي خصني نحيد هادي. Normal sélection كتجي وتسيليكسيوني بحال هكا هاد la partie مثلا. علاش كتخدم هاد sélection؟ يعني كنسيليكسيوني une partie، بلاصة وحده هنايا هي اللي نقدر نخدم فيها، هنا ما نخدمش. بحال دابا مثلا درت brosse، درت شي couleur blanche مثلا، كندير هنا ما كيخدم والو. هنا la brosse ما كتخدمش، كتخدم غير في البلاصة اللي مسيليكسيونيها. ما يمكنش ليا نرسم الا في البلاصة اللي مسيليكسيونيها. Contrôle Z باش كنرجع للور، contrôle D باش كنحيد هاد la sélection، contrôle D. هادي الاولى. الثانية ajouter une sélection، كندير هاد la sélection مثلا، الا جيت لهادي، الا كنت في هادي ودرت هنا، كتحيد هاد الاولى، تانيلا، وكتخدم غير هادي. Par contre الا بغيت نزيد sélection اخرى، كنجي لهادي ajouter، مباشرة كيولي واحد ال plus، راه هي plus، علامات زائد كاينه تما حدا، يعني غنزيد على des sélections هادي. نقدر ندير sélection اخرى، نقدر نزيد عليها هنا، نزيد عليهم هداك الشيء اللي خاوي نزيدو. كاينه هادي العكس، كتولي moins هنايا، moins كتنقص، soustraire une sélection، البلاصة اللي سيليكسيونيتها كنقصها. هادي l'intersection، يعني الا جيت هنايا fois، يعني كتجمع ليا l'intersection ديالهم، يعني غيولي عندي داك المستطيل الصغيور الوسطاني هو اللي غيتسيليكسيونا، كلشي داكشي الاخر غيتحيد. غنكليكي هنايا وغنطلق، غنكليكي هنايا، l'intersection هو داك القنيط الفوقاني هو اللي غيبقى مسيليكسيوني، هادوك الاخرين غيتحيدو، تانيولاو. Contour progressif غنشوفوه من بعد، لينا ما غيخدمش لينا هنا، ما غيبانش لينا، غنشوفوه من بعد. ما نشوفو هادو غندير شي اتولي صغيور وغادي نعاود نذكر بهاد ال contour progressif. وهاد améliorer contour تا هو ما تبانش هنا، هادو بجوج. هادي normal، هادي نرجع لل sélection هادي، هاد normal. هادي الا درت taille fixe، يعني كنفيكسي une sélection، la largeur ديالها و la hauteur ديالها. مثلا بغيت شي carré مثلا ديال 300 pixels مثلا، 300 pixels، يعني غير كنكليكي بلا ما كنجر la sélection، قاد هو كيختار، كيدير لي 300 على 300، غير كنكليكي الوسط. و la même chose لا بغيت عاوتاني plus ندير carré اخر هنايا. هادو راه باينة الخدمة ديالهم. نمشيو la sélection الاخرى، clic droit، outil ellipse de sélection، ديسيليكسيوني هادو نحيدهم باش قلنا اما نمشيو sélection ديسيليكسيوني اولا contrôle D، ندير contrôle D ولا pomme D. Ellipse بحالو بحال rectangle، نفس les options، غير هو الشكل اللي مغير. الا درت هنا يولي عندي ماشي cercle، polygone. وإلا بغيتو يكون cercle خصني نكليكي على majuscule وندير ونجر majuscule، كيفورسي باش يكون cercle. راه حتى هنايا نسيت ما قلتهاش، حتى هنايا، حتى بالنسبة لهادي rectangle نقدر ندير نحيد taille fixe، rectangle اللي درت هكذا يخرج rectangle. ولا بغيتو يكون carré عاوتاني نكليكي على shift وندير هكا يخرج carré. واخا نبغي نعوجو ما يتعوجش حيت بارك على shift. نرجعو ل ellipse، contrôle D كيما قلنا ديسيليكسيوني. Ellipse، غندير واحد الخطوطه هنا، واحد les règles غير باش نبان فين انا. مثلا هنا ال centre تقريبا. راه كاين واحد les options هنا، كاين واحد les outils باش نعرفو واش في ال centre هذا ولا لا، ولكن ما نحتاجينهمش دابا. الا بغيت un cercle يبدا ال centre ديالو من هنايا، غنكليكي على shift و alt، وغادي نبقى مورك على shift و alt في خطره وحده ونجر، يعني كيبدا ليا ال cercle من هنا. الا درت غير shift ودرت هكذا يتجر لهيه، ولكن بقيت مورك على shift وعاودت كليكيت على alt حتى هي مورك عليها، غيرجع يحدد ليا ال centre ديالو بلا راه هو هنا ال centre ديالو. غنكملو في la sélection، نمشيو ل outil lasso، نشوفو الخدمة ديالو. Outil lasso كتسيليكسيوني une partie manuellement الطريقة اللي بغيتي. مثلا غنسيليكسيوني هادي، غندير calque par copie. هادي ما تخرجش ال menu contextuel هذا اللي في اليمين، ما كيخرجش الا ما كنتش في sélection. الا كنت هنايا مثلا clic droit ما يمكنش ليا، خصني نمشي لهنا ولا لهنا نكون في sélection، عادي يمكن ليا clic droit، عادي يمكن تخرج ليا calque par copie، كيتكوبا هذا. مثلا هذا كوبيتو، مثلا بغيت نلوحو هنايا، مثلا غنجي لهادي، غنجي تتبان ليا هادي ونحطو هنايا. هذا بالنسبة ل outil sélection عادي. هذا كتسيليكسيوني شي حاجة مربعه، مثلا بحال دابا هذا نكليكي هنا ونجي نجر هذا هنا ونكليكي هنايا مثلا، ونجي لهنا ونكليكي هنا نطلق، ونجي كليكي هنا ونطلق ونكليكي هنايا، حتى تبان ليا هذيك الدواره راهي. هانت شوف الفرق، كاين واحد ال cercle صغيور زعما راه كملات la sélection. عادي يمكن ليا نكليكي هنايا وتسيليكسيوني هاد la partie هادي، sélection بهاد الشكل هذا، contrôle alt Z contrôle D. Outil lasso magnétique، راه عندهم هاد ال sélection، عندهم même les mêmes options ديال هاد sélection اللي دزنا الاولى، بلا ما نعاودو. نجربو هاد outil lasso magnétique لاش كينفع. مثلا بحال هاد، دير zoom Z، كليك على Z باش تكبر شوية ونطلق، حيت الا مشيت لهادي باش نزومي كنبقى في zoom، كيبقى عندي هاد l'outil zoom. خصني انا ندير هاد، نبقى في هذا ونكليكي على الحرف Z وندير هكا. دابا نقص، غنكليكي على Z ونبقى مورك على Z و alt باش تولي alt. هانت alt، كنكليكي على alt كتولي مورك، هادشي مورك على Z، غنطلق غيرجع ليا l'outil lasso magnétique. الدور ديالو شنو هو؟ هو نسيليكسيوني مثلا هاد التصويره هادي، نبدا مثلا نمشي بلاصة من هنايا، نكليكي هنايا، ندير point هنا ونبقى جار بلا ما نورك على la souris، هي الراسه كتبع هاد الخط هذا هنا، نعاونها هنا، نكليكي مثلا un point هنا نعاونها باش ندير الدورة نمشي، هو راسو كيرسم، كنبقى انا غير غادي، هو كي انا غير جار la souris، ما كنتبع، كنقرب غير حدا هاد الخط هو كيرسم راسو. صافي نبقى غادي هكذا. الا غلطت وبانت ليا واحد البلاصة راه هي خارجه تما، غندير هذيك la touche ديال supprimer ولا la touche ديال retour، ونبقى راجع retour ونكليكي هنا، نكليكي retour، نكليكي هنايا نعاونو ونعاود نكليكي هنا. ما فيها بس نبقاو نكليكيو الا بان لينا خرج على بحال هنا، نكليكي بحال هاد البلايص الواعرين نكليكي فيهم، بحال دابا في الدورة هنا نكليكي هنا وندور، نجي في هاد القنت نكليكي وندور باش نعاونو، هو راه غايدير ديك الخدمة وإنما يقدر يغلط. كليكي هنايا ونرجع ونجي لهاد القنت نكليكي وندور، هاد القنيت ونكليكي وندور، بحال هاد البلايص اللي ساهلين نخليه لراسو. نجي لهنا القنت صعيب يقراه، نكليكي ونرجع بحال هنايا، مشيت لهنا ونكليكي ونطلع الفوق ونجر، واخا نجر دابا بالزربه هاكا نتبع هو راسو. ملي كنوصل هنا عاوتاني نفس القضية، كتخرج ليا هذيك الدواره الصغيرة راهي cercle صغيور، كيقول لي بلا كملات la sélection، وكنكليكي سيليكسيونات لينا هاد la partie هادي. نقدر ندير contrôle C، contrôle C زعما copier، ونكوبيها فشي بلاصة. المهم كوبيها contrôle V، واخا ما عندها علاقة غير حنا كنجربو واخا هاد القضية. Contrôle V. حنايا باش نفهمو بقرا فوق la pomme. سالينا مع هاد les outils هادو، نمشيو لهاد les outils هادو راه مهمين بزاف. Outil sélection rapide، outil baguette magique. Outil sélection rapide، sélection rapide كنكليكي هنايا وكنجي هاد sélection rapide كتسيليكسيوني كاع les couleurs اللي بحال نبقى مكليكي وتنجر. الا دخلت على البيض يسيليكسيوني البيض، نسيليكسيوني هاد شوية هنا ونقدر نطلق ونجي نكمل عاوتاني، نبقى قابط la souris وغادي. الا قست هاد الكحل غيمشي، الا قست هاد البلاصة هاد الكحل غيسيليكسيون مع هاد الكحل غيتجمع هنا ويتسيليكسيوني كلشي. نجرب هانت، الا جريت مثلا هاد الرويضه وقست هاد الكحل، الا نقدر ندخل فيه ويدخل ليا في الكحل الاخر، في هاد الكحل هذا. خصني نحاول la même chose تا هو فيه moins، ندير moins وغير نقص هاد الكحل هذا، نقص ندير ليه هكذا plus، راه حنا في plus كنزيدو. الا درت عاوتاني غير هادي راه منين غندير شي بلاصة هكذا غتسيليكسيونيها بوحدها، ندير plus غنسيليكسيون نفس ال concept اللي شفنا في الاخرين. نجي لهنا وندير هكذا ونجي لهنا ونقص هاد الكحل. المهم ما فينيش داكشي غير باش نفهمو الموضوع، باش نزرب شوية باش ما نضيعوش الوقت في ال finition، خصنا نفهمو صافي. نسيليكسيوني هاد la partie صافي، حتى هي calque par copier وتكوبي فين ما بغيت. هاد الصورة ديالنا اللي كوبينا. الخدمة ديال هدايا outil baguette magique، baguette magique البلاصة اللي كليكيتي فيها كتسيليكسيوني ديك ال couleur اللي انت فيها. بحال دابا كليكيت هنا سيليكسيوني هاد les couleurs هادو، ماشي هادو، هادو. وإلا بغيت la tolérance تكبرها غتسيليكسيوني بزاف ديال، غتحاول تعرف حتى هاد ال couleur، هانت les couleurs اللي كل ما كبرت la tolérance كل ما كتسيليكسيوني les couleurs اللي قراب. نديرو شي اتوليي احسن من هذا. 1080 ما نحاولش نشرح هادشي هذا لينا ماشي موضوعنا، غير باش نجرب به انا حتى من بعد حتى توصل النوبة ديالو. غير باش نشرح la tolérance شناهي. La tolérance غادي نجي نرجع لهادي baguette magique. الا درنا la tolérance zéro كنكليكي هنا كيسيليكسيوني غير داك le point، زدت شوية في la tolérance كيسيليكسيوني هاد la partie كلها. هاد ال couleur كيعتبرو قريب هاد ال couleur هذا خضر كيعتبرو بحال هذا حيت زدنا la tolérance. الا زدنا عاوتاني la tolérance نكليك، ملي غنكليكي هنايا غيتزاد، كل ما زدنا la tolérance كيزيد يتخلط لي هاد ال couleur مع هذا، ما كيميزش بين هذا وهذا حيت هذا couleur في شكل وهذا في شكل، كيعتبرهم couleur واحد. ها انت باش نعرفوا la couleur ديال هذا، شوف هذا هاد ال couleur هذا هو هاد ال couleur ها هو كليكيت هنايا، ها الرقم ديالو 00 5334. هنايا 5234، كاين الفرق بيناتهم.